أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقل جيء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقل جيء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو ما شاء الله. بارك الله. بارك الله في عمرك وعملك وصوتك. ما هو شفاء ما هو شفاء ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ما شاء الله. اللهم زد فزد. سلامة يا شيخ، سلامة يا ما شاء الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. وإذا